هيك اسوي. السلام عليكم. هاي مباشر راح اصور فيديو هيك صغير مخليه على الصفحة. يعطيك العافية ابو احمد. وصلت له طيور الحمد لله في خير سلامة. اللهم صل على سيدنا محمد وآل بيته وصحبه وسلم. ما صلى ربع ساعة حاليا تاركين هون برا. ان شاء الله. هي طيوري كانت في سوريا ووصلت الحمد لله. ضلت طيرة مسودة ديرنا بالك عليها يا ابو احمد. لين ما تصحصح بعثلنا اياها ان شاء الله. اللهم صل وسلم. ولا قبلهم بلقنا ضعاف الطيور لاني كانوا بسوريا لازم اكل. وانت تعالي على المستشفى. هي فيها شوية ضعف. صباح الخير. ما فقست البيضات لسه. والشباب اللي كانوا عم راسوني عشان الطيور شلناهم، اللي كانوا بدنا نبيعهم نفيناهم. هلا صفينا، هي كلها صفت طيوري وما في منا ولا طير للبيع الحمد لله. ولا لتاجر ولا حدا يدق لي شان طيور بيع وشري الا اصحابي من الفراخ. يعني 100 سلامة. هذا الفيديو تاريخ شهد اليوم 13. ديرلنا بالك على المسودة يا ابو احمد ان شاء الله توصلنا بخير وسلامة. اختلط الدير حافري مع الشامي مع الحمصي مع الحموي. هدول طيور من جماعة الدير حافر. هدول من رفقاتي الله يعطيهم العافية. رواحني وبلو ومسودات صارت خليط عند عبد الله. من جاي قاعة التليفون.
اللهم صل على الحبيب محمد. انت جبت لك طيرة شغل دير حافظ يا شيخ ريحاني. وين طيرتك عجل؟ ايش تحت وين هي؟ يمكن هي احط ضيّة هي. دعوني. اللهم صل على النبي. اللهم صل على سيدنا محمد. هاي طالعة حمصية جديدة وهذا جديد اليوم جاني. أبو يوسف ومحمود الله يعطيكم العافية. أبو صالح، كل رفقاتنا وأهل بلدي اللي ما قصروا اعتنوا بالطيور. صار لهم سنة عندهم بسوريا يعالجوهن ويداووهن. وكل الشباب اللي ما قصرت معنا يعطيكم العافية. هيا الشيخة الله. هاي أبو صالح وينك؟ أبو صالح هذا الحج يوصل بس جواهر لساته عنده أحمد ما قال لي حرام تطلع. ما فيها شيء بس بدها تغذية عم بيغذيها. هاي طيرة محمود العبد. شباب دير حافر عندن من افضل البزر بالمنطقة عنا. بس بدي احكي بالدولار ما عندن يعني جواز 100 و200. بدك تاخد شنطة فيها شوية مصاري يعني. اذا عالسوري تاخد شوال. لأن أبو يوسف والله أحلى زلمة ومحمود وشباب دير حافر أبو صالح كلهم عندن طيور شي فخامة وما قصروا وأحلى شباب. اللهم صل عليك يا سيدي. تنكتة أيهم طيور ضعيفة سيفة. كانت بسوريا الوضع سيء جدا يعني بالنسبة للتغذية والأدوية والهيك. هي أيام شايفين شلون هلا هذا الطير ضعيف. بعد أيام إن شاء الله بكون معبي لحم وهيك بختلف وضعه. دخان وقعدت التليفون. دفاية يولي. هدول انباعوا لصديقي يعني عزيز علي اخذوا مني بس ما راح اعطيه اياهم لحتى اخذ منهم فراخ ان شاء الله. ابو عيد هيا طيورك. نقول طيورك حاليا بس اذا ما اخذت منهم فراخ انت خويي ما احسن اعطيك اياه. لان هدول جونا من ابن عمي من الشام غاليات علي. عبد صالح هذا جوز الست. هذا مسود بلدي. نحط لهم فيتامين. تعال تعال تعال. هي المسكينة بزرة بس ماتت اخته للفحل. وينه الفحل هاد؟ كان عندي اخته الزرقاء مثل هي.
فتت فجبنا له هي ولو يعني مضروبة اجرى شوي بس ما يتأثر ان شاء الله. يعني الطيرة بزري واهلها معروفين عنا بالمنطقة. عامل لهم سطل اليوم يجيني المشربيات موسع على الانترنت. عجل الشربة من تحت. ما شاء الله. ايه تذكر ايامك يوم كنت عند ابو صالح. نسم عليك نسم علينا الهوا. ايه بيجوا ايه عبد الله بيجوا ايه الحمام بيروت. عم نستنى هون موصين على تل برات وهيك. اذا كمان اجوني يوصلونا راح ابعث لكم اياهم على بيروت ومن بيروت ببعث لكم اياهم ان شاء الله. تل برات وحوازين زرق وهيك موسع ضحى بس وصلت نبعث لكم اياها هناك تبزر وتعطوا لاحبابنا واصحابنا منها. نورك ابو عبد الله ابو قصي. بوصلوا من لبنان بوصلوا على تركيا ببعث لك اياه. حطها قاعدة عشان نلف لنا سيجارة. نايم وصل له من الصبح الزلمة قاعد هو والطيور برا عم بستناني افيق السيارة. حسبي الله ونعم الوكيل. محطوط الهاتف صامت. يا حجاج الأكل أكل زيت السمك.
شحن 4 جواز. والله بكلفوا يا ابو قصي. من سوريا بكلفوا 200 وشوي لتركيا. وبدنا نبعثهم سيارة بدي ينبعتوا. بعتت سيارة من بيروت للشام، وهناك بضلوا بالشام، وبالشام بعدين راح ينبعتوا ان شاء الله. اذا 4 جواز بكلفوا 800 900 بكلفوا تقريبا $900. يعني اذا كانوا ما بيسووا ثمن حرام يشحنوا. هلا هدول اي جوز مكلفاتني $200 بس شحن، واكثر من 200 يعني من عدا حقهم يعني. بس اذا لقيت هلا دفعة التلبرات وصلوني التلبر والحردون الزرق والتلبرات، هون بيجوا نوعية اولى يعني هون هو المصدر من عندنا. يعني ببعث على اساس في شحنة على لبنان الشهر الاول. يعني شو اذا وصلونا قبل هيك راح ابعث لكم اياه على تركيا ان شاء الله. بلاقي لكم كم زوز هيك تشكيله تلبرات وحرادين زرق والصفر. وصلت فايدة. ايه والله خير ان شاء الله. دبعت لاني منصين كثيرين على تنبرات وحرادين للشباب كلها. وصفت بدها حرادين تنبرات. راح ابعث لكم بعدين بفرخوا ببزروا عنكم انتم ناكب بتوزعوها للشباب ان شاء الله. بس هلا موسع الدفعه بس توصل ان شاء الله. أزهار رفاعي الله يسلمك اخوي، الله يبارك بعمرك وبمالك وحلالك وعيالك يا رب. خلاص اخوي. يلا هاي السلام عليكم. هاي الفيديو صار على الصفحة. احلى شباب الجميع، كل مين شاهد هذا الفيديو. احلى ابو احمد يعطيك العافية، ما قصرت ودير لنا بالك على الحجة جواهر. علينا توصلنا. السلام عليكم.